صاحبة قناة نعتات التحفويات بالعاهرات، تحفويات وكنفتخروا لأننا ما كنجلسوش حدا وليداتنا ونضربوا من الحزام لتحت. تحفويات وعلى راسهم الأخ تحفة، كندافعوا على وطننا الحبيب، كنهاجموا بحالك وبحال امك سيدي عدي اللي خارجه كتدافع عليها، وعلى اللي باغين يضربوا هاد الارض السعيدة ويخربوا هاد البلاد، لانكم شوهتوا بالمراة المغربية، شوهتوا بالرايه المغربية ملي كديروها من موراكم وكتخرجوا تضربوا من السمطه لتحت. شوهتوا بتقاليدنا. الام كتبقى ام، تحشم من نسيب، تحشم من وليداتها، تحشم من راجلها، تحشم من العائلة، تحشم من الناس اللي تيعرفوها ومتبعينها. وانا جاياك اخواني اخواتي، السلام عليكم، مرحبا بالجميع. نمشيو على بركة الله رغم الغياب، نمشيو ونرجعوا. عدد كبير من المغاربة مضاربين على طريف ديال الخبز، كاين اللي كيخرج في 4 الصباح، كاين اللي كيخرج في 3 الصباح باش يجيب واحد اللقمة حلال لوليداتهم. ما دايرين قناة، ما دايرين تيك توك، ما دايرين حتى شي حاجة والو. وحدين مضاربين على الادسنس ومن السمطه لتحت، لا حسيب ولا رقيب. السيبه ولات عندنا في البلاد، وبالاخص في سيدي عدي. لسانهم دائما كيخرج غير القا والحا والزا والتا وزيد وزيد واسم ثقبه. دابا نتوما نساء تتقولوا نساء شريفات عفيفات وكيدافعوا عليكم الناس، واش خاصكم تخرجوا ديك كلمة ثقبه؟ اشنو هي الثقبه هادي؟ اشنو هي هاد الثقبه؟ نتوما دابا نساء مغربيات حرات، نتوما مجرد عبادين الادسنس واللي كيدفع اكثر. الاخ تحفة غلط، ماشي ما غلطش، ما حسبهاش مزيان من مشى لسيدي عدي، لكن هذا درس، هذا درس. ممنوع المحنة والصداقة مع اصحاب القنوات. وشفنا نماذج كثيرة ضربوا صحاباتهم اللي كلاو معاهم الملح والطعام. سمعي يا صاحبة القناة، احنا مغربيات حرات، ما كنتباعو ما كنتشراو. وعلى اي عهر كتكلمي؟ ورينا العهر ديالنا، اعطينا العهر ديالنا اشنا هو. واش حنا اللي ضربنا في الاخت جالي؟ واش حنا اللي خرجنا الصور ديال الاخت جالي؟ واللي ما يعرفش جالي، اللي ما جلسش مع جالي، واللي ما شاركش بالطعام مع جالي، واللي ما تحتتش مع جاري مباشرة، ما كيعرفش جالي. واش حنا اللي صورنا الطفلة القاصر بنت فاطمة العرفاويه وتاجرنا بالصور ديالها؟ واش حنا كنجلسوا مع اشباه الرجال وكنتعاطاو بكلام ساقط؟ واش حنا اللي طلعنا في قنواتنا خريجين السجون اللي ما تمر فيهم خير، اللي داتهم الشعور غتديه القرعة انتي، وكلام الساقط اللي كيخرج من اللسان ديالهم. دابا هادي انت اللي كتخرجتي كتدافع عليها وكتقولي علينا حنا باللي عاهرات. واش هاد السيد هذا، هاد العقوقي هذا، مني خرج ضرب في الصحفية بكلام فاحش، كلام ساقط، كلام ما يمكنش راجل يقول لك انا عقوقي كابوطي يخرجوا على اللسان ديالو، ما يمكنش. علاش ما خرجتوش دافعتوا على هاد السيدة؟ واش هاد السيدة ماشي مرة مغربية؟ وحده كتدافع على هارب من العدالة، اضرب في القضاء وضرب في السيد الحموشي مكتب 11، اضرب في البلاد والعباد. هادشي ما شفتيش اللي خارجه كتدافع وتقولي هادي ماشي مرأة مغربية؟ على طاطا بديعه ماشي مرأة مغربية؟ جاري ماشي مغربية؟ هاد الطفلة القاصر اللي كيتاجروا بالصور ديالها ماشي بنت مرأة مغربية ومن اب مغربي؟ على تحفة ماشي مغربي؟ على سعاد اورغانزا ماشي مغربية؟ هادو ماشي مغاربة؟ هادو حتى هما مغاربة، هادو حتى هما نساء مغربيات، ومن العيب والعار اننا نخرجوا فيهم كلام ساقط. هذه هي امك ديال سيدي عدي. الحرات الشريفات العفيفات تيجروا لاصلهم. اما انت يا صاحبه القناة باغا تطلعي قناتك على ظهر التحفة والتحفويات، ولكن حنا بزاف عليكم. اي مرأة مغربية عندها قناة وتخرج بكلام ساقط ما كتشرفناش حنا كمغاربه. سمعي يا صاحبه القناة، السن بالسن والعين بالعين والبادي اظلم. الاخ تحفة تعطل بالرد لانه حشم على العشرة والطعام، تعطل. لكن هاد السيدة شكون موراها؟ شكون اللي تيعطيها الاوامر باش تخرج؟ لان ما يمكنش هذيك السيدة تخرج بوحدها وتقول داك الكلام كامل، ما يمكنش، ما يمكنش، من المستحيلات. شكون اللي مورا هاد السيدة؟ شكون مورا هاد السيدة؟ وهاد السيدة خرجت قالت واحد الكلام خايب في حق الابن ديال تحفة، وخاص يكون الرد، والرد خاص يكون قاسي. تحمل النتائج ديال هذا الرد، تحملوا، لانه تغرات بالعقوق وحلوا الشمكار. وانتم عارفين حلموا الشمكار اشنو قال على حولي ديال العيد الكبير؟ كتعرفوا حلموا الشمكار الاضيوات ديالو اللي كانوا خرجوا. واش هادو هما اللي كيعطيو الاوامر لهاد السيدة هادي؟ لكن قولي لهاد السيدة اللي كتدافع عليها ان شدات طريق الغلط، انها غادا في الخسران. تحفة والتحفويات حنا بوجهنا احمر، نتوما وجهكم قاصح كل مرة في وجه. حنا بقينا ثابتين في كلامنا، ثابتين في القنوات ديالنا. لا للحقره، ما تقيش ولدي، ما تهينش بلادي. مغربية حره، المراة المغربية الحرة ما خصهاش تهان. ولكن انتي خرجتي دافعتي على واحد السيدة اللي ما تستاهلش، ما تستاهلش. كدارتها قد راسها، وفي الاخير شنو دارت؟ دارت الراية المغربية من وراء ظهرها، وقفات حدا الصورة ديال سيدنا الله ينصرو الله يحفظو لينا ويخلي لينا تاج فوق الراس. واعتقني يا سيدنا. باش غادي يعتقك سيدك؟ علاش غادي يعتقك سيدنا؟ علاش غادي يعتقك؟ على الكلام الخاطر اللي كتخرجي، على الشوهه اللي كتشوهي بالبلاد، على الشوهه اللي كتشوهي بالمراة المغربية. باش غادي يعتقك؟ باش غادي يعتقك؟ وفي الاخير كتقولي باللي هادشي كله انت ما كتعرفيش ليه وما عمرك قلتي. مني انت اختي ما كتعرفيش السياسة، ما كتعرفيش من الخائن، من العدو، من اللي كيحب بلادو. طلعي لك اختي للسطح بديك التزاره ديالك ونقي لك الزرع. طلعي للسطح ونقي الزرع، وفوتي عليك السياسة وفوتي عليك الناس. مني ما كتعرفيش اختي علاش خارجه، علاش خارجه؟ ولكن خارجه بالاوامر، خارجه بالاوامر، خارجه بالاوامر. قنوات صبحت كتضرب في البلاد. شكون مورا هاد السيدة اللي صبحات تهدد بانك كتعرف فلان وفلان من العساس حتى لمول البطونات؟ ايوا دابا مول البطونات اخويا خرج ليها قود وتعالى هز وزيد وزيد. رسالة إلى السلطات المغربية وكذلك إلى السيد عبد النبوي. السيدي عدي تعرى وكل شيء في الميزان، والفاهم يفهم. راه كل شيء من الصغير حتى الكبير، من الصغير حتى الكبير، كل شيء خاصو يتحاسب. سيدي عدي، هذا هو الكلام الاخر.